الصوفية كم طريقة؟ في تجانية، في قادرية، في ختمية، في سمانية، والسمانية في جناح الفاتحة قريب الله. بقت طريقتين، السمانية الباقين كم؟ القادرية ابن الجعل، مين كدباس، الجيلي، وصدقاب، غيره كم؟ منو الفرق الأمة هنا؟ ده الفرق. في شرك أصغر زي الحليفة بغير الله، وحات أبوي وحات أمي وحات الكسرة وحات الملاح وحات أولاد ديل وحات النعمة وحات الريدة وحات المحبة وحات النبي وحات الرسول وحات سيدي حسن وتحسونه وحات وحات وحات. شرك أصغر. من الشرك الأصغر برضه التشاؤم، وشك ده يقطع الخميرة من البيت، القمرية لو ركت معناته ما بيجي خير، عيني الشمال لو رفت معناته حشوف لهم بعلو، يدي الشمال لو رفت معناته ما حمسك قروش، اليمين لو رفت حمسك قروش، رمادك ما بتمسك، ده شرك بالله. من الشرك بالله انه لولا الله وفلان ما كان الجواز ده اشروا لي، شرك بالله. لولا الله والكلب ده هو في الحرام وقبضناه كان عدمنا الملينا، شرك بالله. الصح تقول شنو؟ لولا الله ثم فلان. اما في التوكل لا يجوز لولا توكلت على الله وفلان، ولا يجوز توكلت على الله ثم فلان في التوكل ثم ذاته ما بتجوز. التوكل ثم ذاته ما يجوز، كما قال العلامة الفوزان. الشرك ده في شرك أكبر، دعاء غير الله والاستغاثة بغير الله، دعاء الموت والأولياء والصالحين، وطلب الجنة والولد من شيخ الزرقاب والعلفون وسجم الرماد وغيره، ده شرك أكبر.